السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، محبي الأثاث أينما كنتم، أثاث ثقة يحييكم. راه متواجد دائما وأبدا بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازا. رانا فاتحين كالعادة 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. البارح شفتوا les chambres d'enfants في ال marron اللي كانوا بزاف شابين en bois hêtre. اليوم جبنا لكم موديل جديد خوتنا في les chambres d'enfants. خوتنا جبنا لكم وحده في ال marron ووحده في ال blanche خوتنا، وحده في la couleur blanche اللي بزاف شابه. كيما يقولوا خويا عبد الرزاق، هذه pour homme وهذه pour femme، هكذا هذه للبنات وهذه للذكور. قادر هذه البيضة تكون يعني pour homme، يعني بزاف شابه الله يبارك، خدمة ما شاء الله مصنوعة كامل en bois hêtre خوتنا، خدمة تاعها بزاف شابه. نبداو ب la garde-robe خوتنا. La garde-robe تاعها ما ديش بلاصة بزاف صغيرة، فيها deux portes coulissantes. La finition ما شاء الله صدقوني خوتي bien finie، ماشي bien finie برك، bien finie، يعني la finition تاعها ما شاء الله. عندكم الجهة اليسرى تاع المشاهدين عندكم étagère espace pour tringle، هنا عندكم étagère un tiroir عفوا برايه télescopique ouverture facile خوتنا، خدمة ما شاء الله. الجهة اليمنى تاعكم خوتنا toujours عندكم هنا poignée، هاولي عندكم poignée هنا يا خوتنا اللي راهو tendance هاد ال poignée، خدمة ما شاء الله la finition الله يبارك. نروحوا للجهة اليسرى ولا عفوا الجهة اليمنى تاع المشاهدين، عندكم 4 étagères plus le bas 5 étagères، يعني 5 دفات، 1 2 3 4 5 bien finies مصبوغه من الداخل ومن برا كذلك. La chambre d'enfants هذه خوتنا راهي مرفوده على الارض، يعني راح تساعد هذوك النساء وهذوك الاطفال اللي يحبوا يسيقوا تحت la chambre تاعهم، اللي يحبوا تزرزر هكذا. عندكم في ال marron ثاني بزاف شابه، يعني نفس الموديل نفس الشكل نفس الخدمة خوتنا، برك هذه في ال blanc وهذه في ال marron. En plus de ça خوتنا عندكم هاد le lit maroche coffret خوتنا، هاد le lit اللي راهو simple خوتنا بزاف شباب، tête de lit راهي كامل capitonnée خوتنا بال antitache. عندكم هنايا كذلك l'encadrement كامل en bois rouge بزاف شابه خوتنا، خدمة الله يبارك، عفوا bois hêtre خوتنا كامل en bois hêtre بزاف شابه خوتنا كيما راكم تشوفوا، يعني بارك الله فيك اخي بزاف شابه خوتنا. نزيدو نوري لكم la table de nuit تاعها، نزيدو نوري لكم la table de nuit تاعها خوتنا، بعيدة en bois فيها deux tiroirs خوتنا براي télescopiques des pieds gazelle مصنوعة كامل en bois hêtre الخدمة ما شاء الله. ونزيدو لكم هذا البيرو شباب خوتنا، هذا البيرو اللي الله يبارك خوتنا خدمة تاعو بزاف شابه. شوفوا القاعدة في البيرو خوتنا الله يبارك، يعني تحس روحك باللي شخصية، باللي عندك مكانه مرموقة في المجتمع، هكذا باش تساعد ولادكم باش تحثوهم على الدراسة، تحثوهم على المطالعة، كذلك على حب القراءة. هكذا خوتنا فيه deux tiroirs براي télescopiques ما شاء الله خوتنا كامل en bois hêtre même في ال marron بزاف شابه. Le lit تاعها شوفوا في الجهة capitonnage في ال marron هنايا bien fini خوتنا la finition ما شاء الله خدمة الله يبارك. شوفوا البيرو تاعها بزاف شباب، بزاف ناس يسولوا فينا على les bureaux وحدهم خوتنا، حنا les bureaux وحدهم ما نبيعوش، نبيعو chambre d'enfants يعني un kit فيه la garde-robe le lit la table de nuit ونزيد لكم هذا البيرو خوتنا. الان وصلنا للسعر تاع les chambres d'enfants هذو خوتنا، السعر تاعهم راهو 13 مليون 800، 13 مليون و800 زايد النقل والتركيب مجانا عبر كامل ربوع الوطن. اللي حاب يحجز اللي حاب يستفسر حاجة سهلة يتصل بنا على الارقام اللي ظاهره هنا في الاطار الاحمر. طاقم الثقة ما بقى لكم، تهلاو في روحكم، سلام.